واخيرا البيك بقى عندنا على الترابيزه. الاكل ده جاي لنا مخصوص من السعوديه لحد الترابيزه دي، مش مصدق بجد. انا جالي وجبتين، وجبه الاصليه بتاعت البيك ووجبه الفلافل عندهم في السعوديه. السعوديين بياكلوا الفلافل ازاي عندهم. وبعد ما نخلص هنحلي بميلكا ماكس. ميلكا ماكس اللي انت شايفها ديت مش موجوده في مصر، اول مره اشوفها. بعد كده نخلص وناكل النوتيلا اللي من فرنسا، اصغر نوتيلا في العالم. واو، الكيسه دي فيها ايه؟ فيها عيش وبطاطس وطحيني. هو في 2 طحيني، اوكي، في بوكس كده جاي. خلينا نشوف مكتوب فوق. مكتوب فوق على اليمين حراق، طعميه حراقه. افتح بقى كده، انت انا نسيت الطعميه عندهم عامله ازاي. خبز من السعوديه. دي بطاطس، حاطين بطاطس بكميه حلوه جدا. انا دلوقتي اسخن الطعميه في الميكرويف عشان نعرف ندوقها بضمير. لحظه واحده، حلال يا زميلي. طعمها مختلف عن الطعم اللي عندنا بصراحه. واخده طبقه بانيه، واخده تتبيله، هي حراقه، واخده طبقه حاجه انا مش عارف. هجربها كده بالطحينه. وجبه الفلافل من البيك بصراحه جميله. نخش في الوجبه التقيله بتاعته، المسحب. عيش 2. الوجبه ريحتها عود سعودي. ماشي، ده مناديل معطرة. ما بنشوفش الموضوع ده عندنا في مصر، خلاص انتهى من زمان. دي مناديل معطرة. في صوصات كتير جايبينها. ده صوص التومية، جارليك صوص، وجارليك صوص تاني، ودوت كوكتيل صوص. عايزين نعرف ايه كوكتيل صوص ده. وده ناجتس صوص، لونه احمر. هو مش كاتشب، مكتوب عليه ناجتس صوص. تمام. ووجبة المسحب بقى يا ريس. يا الله، مكتوب البيك 10 قطع، 10 قطع مسحب. ايه المسحب ده بقى؟ هوريلك دلوقتي. تخيلوا ده اللي عاملين عليه ضجه في العالم. تخيلين ان الوجبه دي رئيس وزراء كندا بنفسه راح عشان ياكلها. هي دي المسحب. طب دي ناجتس عاديه؟ لا. دي ناجتس زي بتاعت ماكدونالدز؟ لا. بص القطعه عامله ازاي قبل ما اكلها. بص القطعه عامله ازاي. ده هديه قدامكم. فراخ بتشد. بص، تعالى نقشر كده. دي فراخ. شايف الفتة بتاعت الفراخ. فراخ. خلينا ندوها. حلو. واو، ناخد مسحبايه واحده. حلو. ندوم مسحبايه بايه؟ نغطسها في الثوم. لا، نغطسها في صلصه المسحب. مسحبايه في صلصه المسحب كده. تحفه. تحفه. نغطسها في الثوم. توم تقيل، مش التوم بتاع السوري اللي عندنا في مصر، لا ده توم. طيب ناخد مسحبايه تانية ونغطسها في صوص الكوكتيل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 مسحبات. ناخد مسحبايه نحطها في صوص الكوكتيل. صوص الكوكتيل مش عارف ايه السر ان صوص الكوكتيل يبقى اكبر، بس خلينا ندوق. اتوصيت قوي في صوص الكوكتيل. صوص الكوكتيل. نفضي المسحب ده كده. انزل يا زميلي، انزل اصلا. هو انا بعمل ايه؟ كده نحط ايه؟ كده نحط دي مسحبايه. اوف. مسحبايه التانية. اوف. تمام. ندوق. ايه الجمال ده. دلوقتي احنا عندنا بيضة كندر، انتوا عارفينها. مصر نزلت بيضة تنين او صح اسمه ايه، بيضة التمساح. عشت وشفت زمن فيه البيضة ب25 جنيه. دي بتتفتح ازاي؟ ده ايه البيضة دي؟ اخيرا. ايه ده.
بيضه فيها مصاصتين، فيها 2 بونبوني وفيها ايه ده؟ دي معلقه دي شوكولاته، دي تقريبا معلقه، ودي بيضه جواها بيضه صغيره، ودي تقريبا لعبه انا مش عارف ايه اللعبه ديت، ليتل بوني. في دي هنفتحها دلوقتي نشوفها مع بعض. وفي ده كشاف زي ما انت شايف كده، دي كوره لما بترميها بتنور زي ما انت شايف كده. خلينا نفتح الشوكولاته ندوق الشوكولاته. هو الشوكولاته تحت انا عن نفسي طعمها عاديه، بس بالنسبه الاطفال هتحبها طبعا. بقى عندنا اكبر ملكه في العالم والنوتيلا اللي من فرنسا. تعالى نفتح النوتيلا دي جايه لي من فرنسا، جايه لي مخصوص من فرنسا، مش موجوده في مصر. نفتح كده، مقفوله زي ما انت شايف. الموضوع شاددني. كفاك كحول مفيهاش كحول. طيب ناخد المعلقه الغريبه دي، نفتح كده النوتيلا من فوق. اصغر نوتيلا في العالم، ندوق. بندق باين قوي لدرجه انها ممكن تبقى مره اصلا، فاهم؟ النوتيلا دي ب1 يورو، ب 20 جنيه. تخيل دي ب 20 جنيه، حلوه جدا. دي كام جرام؟ دي 25 جرام، صغنطوطه قوي يعني. نيجي بقى لاكبر ملكه في العالم. الملكه دي 300 جرام، تستاهل ان الواحد يجربها. مكتوب عليها ميلكا ماكس. انا اول مره اشوفها، ولو حد شافها في مصر قول لي انت شفتها في مصر ولا لا. يعني هي طول كف ايدي، فاهم؟ انا عايز اوريكم اللوحه عامله ازاي. يعني انا مش عايز اكسر حته واطلعها، انا عايز تقريبا هي فيها كراميل. مفيش كراميل طلع، هي فيها ملكه من جوه. خلينا كده نفتح دي نشوفها عامله ازاي من جوه. خلينا انت على جنب كده. شم ريحه كراميل فظيعه. لا يبقى الكراميل اكيد في الدايره دي برضو، اكيد في الدايره دي. ده بص هو فتحتها عامله ازاي. كل واحده من دي في شوكولاته بالبندقيه، روعه. لازم تدوق دي، لازم تدوقها. بس هو فين دي؟ ده الباني ده ولا ايه؟ فيديو النهارده عاجبك، ما تنساش تعمل لي لايك وتدعمني، واعمل لي سبسكرايب وسيب لي كومنت عشان تشجعني ان انا اكمل. وبجد انا اسف الناس اللي بتطلب مني اعمل فلوجات، بجد اسف للناس اللي بتطلب مني فلوجات، وانا مقصر معاكم. اوعدكم ان شاء الله هعمل فلوجات على قد ما اقدر. لو انت ما شفتش الفلوجات بتاعتي تقدر تشوف الفلوجات، هتعجبك جدا. ويا ريت تسيب لي لايك وسبسكرايب وساعدني ودعمني ان انا اكمل في مشواري. شكرا جدا، استنوني في حلقه ثانيه.